السلام عليكم. في هاد الحصه ان شاء الله غنحاول نكمل معكم الثنائي القطب ار سي. كنا وصلنا في حاله تفريغ ديشارج. كنا في ديك الحصه كنا درنا المعادله التفاضليه تاع يو سي و يو ار اي و كيو. في هاد الحصه غنحاول نديرو الحل تاعها. كنا المعادله التفاضليه لقيناها هي يو سي زائد طو دي يو سي سور دي تي إيتيغال زيرو. متفقين؟ دابا هادي مثلا عطيتك قلتلك ليكن يو سي اللي هو تساوي ا اكسبونسيال ناقص الفا تي بلس بي حلا للمعادلة التفاضلية. اللي هو هذا السؤال دابا قلتلك حدد ا والفا و بي. اش غدير نتا؟ غدير نتا لدينا غتشوف عندك يو سي و دي يو سي سير دي تي في المعادلة التفاضلية. يو سي كتساوي، نقول لكم واحد الغومارك بسيطة. ملي كيكون عندكم الشحن عرفوا يو سي راه كيكون عطالك هي ا عامل لواحد ناقص اكسبونسيال ناقص تاع ولا كيكون عطاك او. اما الا كان ديشارج تفريغ كتكون يو سي كتساوي ا اكسبونسيال ناقص تاع ولا او اكسبونسيال اس ناقص تاع. عندي خذوها من عندي. الا كان الشحن يو سي كتكون او عامل لواحد ناقص اكسبونسيال اس ناقص تاع. الا كان تفريغ يو سي كتساوي او اكسبونسيال اس ناقص تاع. صافي. دابا حنا خصنا نوصلو لهاد التعبير هذا. الوغ غنوريكم دابا كنديرو. لدينا يو سي كتساوي ا اكسبونسيال ناقص الفا تي زائد بي. متفقين في هادي؟ متفقين. دابا غنشقو دي يو سي سور دي تي كتساوي هادي غتولي ا اكسبونسيال ناقص الفا تي بلس بي بريم. شقات بي هي زيرو، اذا غنحيد غتبقى هادي بريم. شقات هادي بريم هي ناقص الفا. شوف كتهبط ناقص الفا كدير ا هي الاولى ناقص الفا اكسبونسيال ناقص الفا تي. علاش؟ نشرح لكم علاش. دابا الاشتقاق اكسبونسيال يو هو يو بريم اكسبونسيال يو. هنا اكسبونسيال ناقص الفا تي راه هي ناقص الفا تي بريم اكسبونسيال ناقص الفا تي. شي تي في الفيزيك هي اكس في المات. شقاق تاع الفا اكس شحال؟ هي الفا. الوغ شقاق تاع ناقص الفا تي هي ناقص الفا اكسبونسيال ناقص الفا تي. ا هي غتجيني ناقص ا الفا اكسبونسيال ناقص الفا تي. متفقين؟ متفقين. هادي الفا. دابا اش غادير دابا؟ غتكتب بتعويض يو سي و تي يو سي سور تي تي في المعادلة التفاضلية أولى وترقمها رقم واحد. بالفرنسي غتقول اون رومبلاس يو سي اي دي يو سي سور دي تي دون ليكواسيون ديفيرونسييل 1 اي اون تروف. يعني هي ونجد. شنو غنلقى؟ غنعوض. غنلقى ا اكسبونسيال ناقص الفا تي بلس بي موان. دابا طو غتبقى هاهي بلس طو دي يو سي دي تي هي موان ا الفا اكسبونسيال ناقص الفا تي. هاي موان ا الفا اكسبونسيال ناقص الفا تي كتساوي زيرو. هي غتبقى ا اكسبونسيال ناقص الفا تي بلس بي موان طو ا اكسبونسيال ناقص الفا تي إيتيغال زيرو. باش نعمل ا اكسبونسيال ناقص الفا تي واحد ناقص طو ا زائد بي كتساوي زيرو. ولكن سمحوا لي شو نسيت هنا واحد الفا. سمحوا لينا كنعتذر. يعني طو ا الفا ناقص طو ا الفا نسيتها. يعني ملي عملت طو ا الفا اكسبونسيال اس ناقص الفا تي نسيت هاد الفا. حتى هنا غندير طو الفا
تساوي زيرو. شنو راك دير؟ راك بور فيريفيي سيت ايغاليتي، يعني كي تتحقق هذه المتفاوتة، سيت ايغاليتي كيل كو سوا تي، يعني مهما تكون تي، سمحوا لي، كيل كو سوا تي دو بوين، il faut que اش خاصو يكون ا اكسبونسيال ناقص الفا تي كتخالف صفر، وهذه كتساوي صفر، و بي كتساوي صفر، اللي هي صافي دير يعني ولا نديتو كيف هنا تكتب صافي دير واش كمل ا اكسبونسيال موان الفا تي كتخالف صفر، وجبت طو واحد اش كيساوي طو الفا، و بي كتساوي صفر، طو الفا صيفطنا للطرف الاخر. دابا انا الهدف تاعي هو انني نجبد الفا، صافي دير ا اكسبونسيال ناقص الفا تي كتخالف صفر، الفا كتساوي واحد على طو ضرب ولا قسمة، و بي كتساوي صفر. صافي انا دابا جبد دابا الفا و بي فقط. متفقين دابا ولا لا؟ متفقين. دابا قالت لي دابا شنو غندير؟ قالت لي دابا نمسح السبوره باش نحاول نكمل لكم هنا. شنو غندير؟ غندير تحديد يعني on détermine A selon les conditions initiales. تحديد A اعتمادا على الشروط البدئية. شنو نقول؟ عند t إيكال زيرو، هادو هما الشروط البدئية، يعني à l'instance t إيكال زيرو لدينا المكثف مشحون بدئيا، هي on a le condensateur est chargé initialement يعني بدئيا. لدينا المكثف مشحون بدئيا، دونك إذا يو سي زيرو غتكون كتساوي او، حقاش المكثف مشحون بحال قلتي الطوموبيله فيها ليسون عامر مازوط عامر، يعني القيمه القصوى تاعها هي بحال قلتي الطوموبيله. نعطيك مثال، بحال دابا قلتي طوموبيله عامر مازوط، يعني ما يعني باقي ما خويتيهاش كاع، باقي ما ديماريتيهاش. كيف عمرتيها بالمازوط حيدتيها صافي، كيف عمرتيها بالمازوط حيدتي المازوط، حيدتي ديك اللعيبه تاع المازوط من منها صافي. بحال قلتي الطوموبيله عامر بقات عامره، يعني ما ديماريتي ما والو. بحال المكثف دابا ملي كان كيعمر بحال قلتي الطوموبيله بقات تعمر بالمازوط غيبقى يعمر، المكثف بقى يتشارجي حتى ولا في النظام ديالو تتشارج تعمر عمر كامل. امتى هو عمر ملي وصلت لا فالور تاعو او سي كتساوي او، يعني المكثف كيولي مشحون كليا ملي كتكون القيمه او سي كتساوي او. عندك حتى المكثف مشحون، يعني مشحون بدئيا، يعني فيه شارج. متفقين؟ يعني شنو مشحون بدئيا؟ يعني او سي كتكون كتساوي او. متفقين؟ دابا شنو غندير؟ ولدينا عند تي إيكال زيرو اش عندي؟ يو سي زيرو اش كتساوي؟ ا اكسبونسيال أس ناقص الفا تي، ولكن خصني نعوض تي بزيرو، لأن تولي يو سي زيرو اش كتساوي؟ او أس زيرو الفا بزيرو تعوضها بزيرو، الفا بزيرو هي زيرو، او أس زيرو هي واحد، إذا تولي ا بلس بي. ولا لا؟ ولا كتبت او أس الفا زيرو هي او أس زيرو هي واحد هي يعني ان او كتساوي زائد بي، و بي عندي هي زيرو هاي، اذا كتساوي او، ومنه يو سي غتساوي او اكسبونسيال ناقص تي على طو. صافي بغيتو نعوضها، بغيتو هاي عوض، شوف عوضت بالقيمه تاعها زائد زيرو، شوف عوضت بالقيمه تاعها ها هي او، بي زيرو ها هي زيرو، الفا عوضتها
بواحد على طو، واحد على طو تي راه هي تي على طو. فهمتوني في هادي ولا لا؟ هاد الزيرو غنحيدو. فهمتوني في هادي ولا لا؟ متفقين؟ دابا نعطيكم واحد الوضعيه اخرى مثلا، ركزوا معايا. نعطيكم وضعيه اخرى ديال مثلا. دابا انا قلت لك ليكون يو سي كتساوي ا اكسبونونسيال ناقص الفا تي، ا اكسبونونسيال مثلا ناقص تي على طو. كيسيون دابا تاعي قلت لك حدد ا و طو، حدد لي ا و طو، حدد لي ا و طو. خصك تحدد طو هنا، واش غتبقى طو ولا ما غتبقاش طو؟ يعني خصك ترد ار سي. ضروري تخلي ار سي. علاش؟ باش تلقى طو كتساوي ار سي، باش تلقى طو كتساوي ار سي. متفقين؟ الوغ دابا اش غدير؟ غتشد هادي غديريفيها، غدير لدينا يو سي كتساوي هادي و دي يو سي سو دي تي الشقاقة ثابتة. الشقاقة هادي شحال؟ او أس ناقص تي على طو، هي ناقص واحد على طو الشقاقة تي هي واحد. شي تي بحال اكس في الماضي، غتنزل الشقاقة تاع ناقص تي على طو هي ناقص واحد على طو، الشقاقة تاع ناقص تي على طو هي ناقص واحد على طو. اكسبونونسيال ناقص تي على طو. علاش؟ لحقاش اكسبونونسيال او هي او بريم الشقاقة تاعها هي او بريم اكسبونونسيال او. وكذلك هنا يعني اكسبونونسيال ناقص تي على طو بريم هي ناقص تي على طو بريم اكسبونونسيال ناقص تي على طو. تي عندي هي واحد، تي عندي بحال اكس في الماضي. الشقاقة تاع اكس شحال؟ هي واحد. الوغ الشقاقة تاع تي هي واحد، يعني غتجيني ناقص واحد على طو، يعني ا ناقص واحد على طو، يعني ا ناقص واحد على طو اكسبونونسيال ناقص تي على طو، يعني غادي تجيني ناقص ا على طو اكسبونونسيال ناقص تي على طو. صافي. دابا دي يو سي سير دي تي هي هادي. دابا اش غندير بتعويض يو سي و دي يو سي سور دي تي في المعادلة تفاضلية. الرقم رقم واحد نجد شنو غنلقى؟ غنعوض هاي يو سي نعوضها في المعادلة التفاضلية، يعني تولي ا اكسبونسيال ناقص تي على طو زائد ار سي فاكتور موان ا sur طو اكسبونسيال موان تي sur طو est égal زيرو. هادي هي ا اكسبونسيال ناقص تي على طو ناقص ار سي ا sur طو اكسبونسيال ناقص ار. بلاتي سمحولي واحد الدقيقة غنحاول نرجع للسطر. هاي بلاتي زائد ناقص هي ناقص غتجيني ا ار سي sur طو اكسبونسيال ناقص تي sur طو كتساوي صفر. هاي باش نحاول نعمل ا اكسبونسيال موان تي sur طو. متفقين؟ اذا نمسح هاد الصبر باش نحاول نكمل لكم هنا. اش غتولي؟ غادي تجيني ا اكسبونسيال موان تي sur طو فاكتور دو 1 موان ار سي sur طو كتساوي صفر. دابا غنكتب ديك العبارة غتسنتو تكتب pour vérifier cette égalité. نحاول نقيدها لكم. هاي quel que soit la valeur, quel que soit t, quel que soit t ou quelle que soit la valeur t de point, il faut non ça il faut ايش معايا اش خصو يكون ا اكسبونسيال ناقص تي على طو كتخالف صفر.
المهم ما علينا. واحد ناقص ار سي على طو كتساوي زيرو، يعني اش، يعني ا اكسبونسيال ناقص تي على طو كتخالف صفر. بلي تسمحولي نعاود نكتب لكم هادي، هاي واحد كتساوي ار سي على طو. انا الهدف تاعي هو اني نجبد طو نطلع الفوق، يعني تجيني ا اكسبونسيال ناقص تي على طو كتخالف صفر، طو كتساوي ار سي. صافي انا لقيتها. فهمتوني؟ فهمت في هادي ولا لا؟ متفقين معايا؟ صافي دابا بقات لي دابا شنو غندير؟ غندير نمسح دابا السبورة. شنو غندير؟ بقات لي غندير on détermine A selon les conditions initiales، يعني تحديد A اعتمادا على الشروط البدئية. on détermine A selon les conditions initiales. شنو هما لي كونديسيون انيسيال؟ هي à l'instance t égale 0. ولكن قبل ما ندير هادي غندير هادي on a le condensateur est chargé initialement، يعني مشحون بدئيا. est chargé بحرف est chargé initialement. هاي دونك كتسنج ان يو سي، دونك كنسنج ان انستونس تي ايكال زيرو، عندي يو سي زيرو كتساوي او. علاش؟ لحقاش المكتف مشحون بدئيا. متفقين؟ ولدينا غندير اي اون ان انستونس تي ايكال زيرو، يو سي زيرو اش كتساوي ا او و زيرو. عوض لي حاجه اش كتبت لك؟ كتبت لك يو سي شنو هو التعبير تاع نقول لك يو سي كتساوي ا اكسبونسيون ناقص تي لاطو. حدد لي اوطو طي، انا حدد لي اوطو قلت لك لقينا دابا بغينا نلقاو عوض تي بزيرو، هي ا او زيرو كتساوي ا، دونك ا اتيكال او. الو يو سي اتيكال او اكسبونسيون ناقص تي لاطو. طو بغيت تعوضها بار سي مرحبا، بغيت تخليها بحال بحال غتلقايتيها. فاهمين دابا في هادي ولا لا؟ متفقين؟ دابا غندوز دابا لي كور ديال يو سي و تاع كيو و تاع يو ار و تاع اي. دابا غندوزو لي كور دابا هاد الحصه غنحاول نخدم معاكم لي كور. دابا انا سالنا دابا التعبير ديال يو سي وغنديرو لي لا كور ديال يو سي. تصنتو ركز معايا دابا، مسح دابا السبوره ندوز لا كور ديال يو سي. لا كور ديال يو سي، يو سي شحال كنا لقيناها؟ هاي هي او اكسبونسيال موان تي سور تو. متفقين؟ ان انستونس تي ايكال زيرو، يو سي شحال كتساوي؟ يو سي زيرو شحال غتكون كتساوي؟ اكسبونسيال ديال زيرو شحال؟ عوض تي بزيرو هي واحد، الو غتبقى تعطيك او ان انستونس تي كتساوي ما لا نهايه بليس لانفين. يو سي شحال غتكون كتساوي؟ او اكسبونسيال ناقص ما لا نهايه، عوض تعوضها بما لا نهايه غتجيك الناقص. بهذا المفهوم عند لحظه تي كتساوي زائد ما لا نهايه. علاش؟ ها يو سي دلاله تي عند لحظه تي ملي كتكون تي كتساوي زائد ما لا نهايه غادير ليه هاد او اس ناقص ما لا نهايه هي زيرو، اذا غتساوي صفر. اذا يو سي ان انستونس تي كتساوي صفر غتكون كتساوي او، بحال هكا يكون تناقص. بلاتي هاكا هو غيعطيك نوت تاع هاكا. نتا غتبدل الطو كتبدا اما من المماس طونجونس غيكون عاطيه لك انت غتكملو ليه باش تلقى طو ياك، ولا غتقدر دير ليه عند تي ايكال طو. بش طريقات كاين عند تي ايكال طو يو سي شحال غتكون كتساوي؟ او عوض لي تي بطو غتولي طو على طو هي ناقص واحد، او اكسبونسيال ديال ناقص واحد.
هي او 0.36 هي 0.36 او. غتشد هاد 0.36 او غتسقط على او سي. غتحسب او كيكون عطاك نهار الوطني في المعطيات ولا كتاخدها منه كتحسبها وكتحسب منها تا بحال جاتني انا هنا 0.36 او كتسقط على لاكو وكتسقط على المحور ديال الزمن. نعتبر بحال سمحولي جاتني هنا مثلا بغيتو فهمتوني كتسقط على المحور ديال لاكو بحال 0.36 مثلا 36 او جاتني هنا مثلا بلا كتسقط على المنحنى وكتسقط على المحور الزمن. وهذه هي الطو. ولكن حداو على الطو راه كتساوي ار سي. الهدف تاعها فهادشي هو انك تجبد سي وانك تجبد سي. ولكن حداو مع الوحده شي خاصها تكون ملي سكوند خاصك تحولها لسكوند يعني تضربها في 10 أس ناقص 3. متفقين؟ دابا غندوز الكي الشحنه كي لا شارج كي. دابا نمسح السبور. دابا لا شارج كي بغينا نسندو دابا منا بغينا نسندو لا شارج كي شحال كتساوي هي سي في اس. نعرفو هاد العلاقه كلشي حافظها. الوغ عوض الاس هنا يعني كي شحال تولي تساوي هي سي في او اكسبونسيون ناقص تي على طو. هاد سي في او شحال درناه صافي. بغيت تخليها بحال خليها خويا خليها بحال. بغيتي هاد سي في او تردها كي ماكس لحقاش في الحصه اللي فاتت درنا كي ماكس او اس ناقص تي على طو ردها كي ماكس اللي بغيتي. متفقين. بغيتي ديرها كي زيرو زعما كي هي كي عند لحظه تي كتساوي صفر بحال التفريغ خليها بحال. ولكن افضل شيء انا كنفضل تخليها بحال جاني الوقت. ولكن انا كنفضل افضل شيء دير كي زيرو اكسبونسيال اس ناقص تي على طو. انا غنشرح لك علاش الفرق علاش ما ديرش كي ماكس وانت دير كي زيرو. سمحوا لي بغيت نستشير معكم عافاك. كاين فيكم اللي غيدير كي ماكس كاين فيكم اللي غيدير كي زيرو. دابا كي ماكس ني كي ماكس يعني كي ملي تكون كي في الحاله القصويه تاعها. متفقين. حتى كي ملي كتكون كتساوي سي في او عند تي كتساوي زيرو كي اش كتكون كتساوي سي في او و زيرو هي سي في او. هادي كي واش كي عند لحظه تي كتساوي صفر ولا كي عند لحظه تي كتساوي ما لا نهايه. كي عند لحظه تي كتساوي صفر. شوف الا جاتي بحال راه خاطئه لحقاش هادي خاصك ديرها كي ماكس ديرها كي زيرو. زعما كاين كي عند لحظه تي كتساوي صفر. غنشرح لك. دابا هنا عند لحظه تي كتساوي صفر من بعد هنا بغينا نرسمو المنحنى التركيب ديال الزمن هاك. مثلا كي ان انستونس تي كتساوي صفر شحال غتكون هي سي او اكسبونسيال ناقص زيرو هي اكسبونسيال زيرو اللي هي واحد اللي هي سي في او. كي عند لحظه تي كتساوي صفر هي سي في او. هادي غنسميها انا كرونت كي زيرو. اذا غتولي هي كرونت كي زيرو اكسبونسيال ناقص تي على طو. فهمتوا الفرق ولا لا؟ كي ماكس ملي يكون في النظام الدائم ملي يكون منحنى تزايدي. كي ماكس فرق بين كي ماكس وكي زيرو. كي ماكس كي عند لحظه تي كتساوي ما لا نهايه. زعما كي عند لحظه تي كتساوي ما لا نهايه. اما كي زيرو عند لحظه تي كتساوي صفر. دابا كي ماكس شوف كي ماكس هي كي في الحاله القصويه تاعها هي شحنه في الحاله القصويه تاعها. دابا المكتف كيكون في الاول كيكون الشحنه تاعك كتكون زيرو ولكن في الاخر كتولي قصويه. علاش؟ لحقاش الشحنه غدا وكتزاد. اما في حاله التفريغ كتكون الشحنه غدا وكتنقص. الوغ هنا خصك دير كي زيرو كتبدا من كي زيرو كتبدا غدا وكتنقص. متفقين. هادي هي كي زيرو. غنديرو عند لحظه تي كتساوي زائد ما لا نهايه. هاي كي شحال كتساوي هي سي في او اس ناقص ما لا نهايه شحال. هاي او اس ناقص ما لا نهايه هي زيرو. هي سي في او في زيرو هي زيرو لحقاش او اس ناقص ما لا نهايه زيرو. منا غيكون غادي تناقص بحال هكا. دابا الهدف تاع المنحنى بطبيعه الحال هادي ما تنساش راه هي سي في او. كيعطيك تجبد طو كدير المماس. كيعطيك المماس هو كون عطيلك نهار الوطني انت كتكملو كدير ليه الطو. هي كاينه طريقه واحده اخرى. اش كدير لي عند تي ايكال طو
عندك كي اش كتساوي؟ هي كيو زيرو او أس ناقص طو على طو هي ناقص واحد، هي كتساوي 0.36 كيو زيرو. عرفتي علاش 0.36 كيو زيرو؟ او أس ناقص واحد هي 0.36 في كيو زيرو، في كيو زيرو يعني 0.36 سي في او. سي في او كيكون عطاك نهار الوطني فقط تا كتعوض وكتحسب هادي وكدير 0.36 كتحاول دير هنا وكتسقط على المنحنى هكا، كتسقط على المنحنى وكتسقط على محور الزمن. هادي هي 0.36 كيو زيرو. دابا الا مكانش عاطيك دابا الا مكانش عاطيك سي، هاد السي ديال مكانش عاطيك بان كيتلف كيقول لي منين غنجيب هاد السي؟ سهل اخويا، غادير نعلم ان كيو زيرو كتساوي سي في او وغتجبد لي سي كتساوي كيو زيرو على غيكون عطاك نهار الوطن. كيو زيرو غتبدا لي من الكغاف صافي غتحسب بالكالكول، ولكن حداو مع الوحدات. الوحده ديال السي هي الكولوم. الا كان عطاك بميلي كولوم خاص تحولها للكولوم، يعني تضربها في 10 أس ناقص 3 بحال هكا. حداو مع الوحدات، حداو مع لي زينيتي صافي متفقين. دابا بين الاسئله اللي كيطرحوا لنا كلشي كيعرف طو كتساوي ار سي، وكنعرفو كي زيرو كتساوي سي في. بين الاسئله اللي غيطرح لنا نهار الامتحان الوطني غيقول جبد لي ار سي. دابا انت غتقول لي طو كتساوي ار سي، هنا غتحصل ار سي غتقول لي عندي ار مجهول و سي مجهول، كي غادي تجبدو؟ ساهل اخويا، جبد لي السي من هنا، دير لي نعلم ان كي زيرو كتساوي سي في، وجبد لي السي من هنا هي كي زيرو لا كي زيرو جبدها من الكرا او غيكون عطاك نهار الامتحان غتحسبها. غادي جبدتي السي اش بقات لك ار، غادي بدا من طو كتساوي ار سي ودير سي كتساوي طو، غادي حتى ار كتساوي طو على سي، بغيتي حتى هنا بغيتي ار كتساوي طو على سي، عوض ليه طو جبدها ليه من الكراف وعوض ليه سي تحسبتها. دابا هنا كيقول جبد لي سي و ار، انت كتقول كنعرف بلي طو كتساوي ار سي، انا عندي جوج مجاهيل كيفاش ار سي عندي جوج مجاهيل ميمكنش نجبدهم. الوغ ساهل اخويا، اعتمد على كيو زيرو كتساوي سي في وجبد لي سي. كيو زيرو جبدها من المنحنى من تحسب هادي، ولكن حتى مع الوحدات كي قلت لك ملي غتجبد هادي اش غتبقى لك؟ غادي نبداو من خلال طو صافي. هادو هما الاسئله اللي كيطرحوا، فاهمين متفقين. دابا غنحاول ندوز المنحنى ديال اي وديال يو ار تصنتو متفقين لحد دابا. بالنسبه لهادي متفقين. دابا غندوز دابا يو ار تصنتو. دابا غنمسح السبوره وندوز اي. دابا حنا لقينا التعبير ديالك هي اي شحال كتعرفها كتساوي؟ هي دي كيو سور دي تي. الشقه تاعها كي زيرو عندي ثابته اذا غتخرج من الاشتقاق. هادي شحال الشقه تاعها؟ هي ناقص واحد على طو اكسبونسيال ناقص تي على طو. قلت لك قبيل قلت لكم الشقه تاع اكسبونسيال ناقص تي على طو اش كدير لها؟ كي زيرو عندي ثابته اذا غتخرج من الاشتقاق غندركها غتبقى لي الاشتقاق تاع هادي. بحال قلت عندك الفا اف في المات، الفا ثابته غتخرج الفا اف بريم، هاد الفا غدركها انت غتهتم فقط بالاشتقاق تاع الاكسبونسيال. هادي شحال هادي؟ قلت لك قبيل هي كتشد ناقص تي على طو بريم اكسبونسيال ناقص تي على طو. تي بحال اكس في المات، الاشتقاق تاع ناقص تي على طو هي ناقص واحد على طو، هي ناقص واحد على طو. تي هي اكس، شي تي في المتغير تي في الفيزيك هو اكس في المات، يعني ناقص واحد على طو. هاي صافي. دابا نحاول نكمل. هادي كي زيرو غنعوضها بالسي في او، غتجيني ناقص سي في او بعدا كاين على ار سي اكسبونسيال ناقص تي على طو. سي غطير مع سي غتبقى ناقص او على ار اكسبونسيال ناقص تي على طو. هادي هي بارك. دابا غندوز دابا لاكور ديال اي تصنتو. دابا نحاول نمسح السبوره باش نحاول ندوز لاكور ديال اي. المنحنى تاعي ساهل كالعاده، غندير عند تي ايكال زيرو عندي ايش حكي يصير؟ ناقص او على ار او زيرو هي ناقص او على ار. اش او زيرو هي واحد، هاي او زيرو هي ناقص او على ار. دابا نمشي عند تي ايكال ما زائد ما لا نهايه. علاش؟ لحقاش شوف منحنى ديال اي بدلاله تي اش درت تي كتساوي صفر ولا تي كتساوي زائد ما لا نهايه، زائد ما لا نهايه. متفقين؟ اش عندي؟ اي او اس ناقص ما لا نهايه شحال؟ تعوض بزائد ما لا نهايه. او اس ناقص ما لا نهايه هي زيرو، اي كتساوي زيرو
الوغ المنحنى غيكون بحال هكا. بلاتي هذا هو المنحنى تاعي بدلالة الزمن. دابا اي عند لحظة تي كتساوي صفر كتكون هي ناقص او على ار، تكون سالبة. هاد ناقص او على ار كاين اللي غيديرها هي اي زيرو، هي ناقص اي زيرو. شوف تصنتولي دابا هادي او على ار، ركزوا معايا دابا الله يرحم بالوالدين. دابا او على ار كندير هنا ناقص او على ار، ناقص او على ار، ناقص او على ار، يعني هنا فين غتكون ناقص او على ار؟ هنا هنا اللي هي كتساوي ناقص اي زيرو، يعني ناقص اي الانستونس تي كتساوي صفر، يعني اي زيرو، اي زيرو هي او على ار، ولكن اي ناقص اي زيرو هي ناقص او على ار. دابا غنشوف اي عند لحظة تي كتساوي صفر هي اي زيرو، ياك ولكن عندك شفنا في الشحن بلي اي زيرو شحال كتساوي؟ هي او على ار، يعني في الشحن دابا في الشحن اي زيرو شحال؟ قلنا هي او على ار. دابا في التفريغ اي زيرو راه هي ناقص او على ار، ولكن حتى هي راه غتخرج لك سالبه هنا. الوغ هنا خصك دير واحد الناقص، راه كاينه ناقص اي زيرو. شوفها من خلال الكراف، عندك ناقص او على ار سالبه، اذا المنحنى ديال اي كي منين غيكون بادي؟ غيكون بادي من التحت. الوغ شنو هي من هنا؟ الوغ هادي راه هي ناقص اي زيرو. كي قلت لكم هادي راه هي ناقص اي زيرو، كي قلت لكم هادي راه هي ناقص اي زيرو، وناقص اي زيرو راه هي ناقص او على ار. الوغ المنحنى كي غيكون اش قلنا عند لحظة تي كتساوي ما لا نهاية، اي كتكون كتساوي زيرو، يعني هنا غيكون غير طالع بحال هكا. طو غتعتمد على المماس، هادي هي طو. ولا تقدر تعتمد على الطريقة الثانية، اش غدير؟ غدير عند تي ايكال طو، اي شحال غتكون كتساوي؟ ناقص او على ار اللي هي ناقص اي زيرو اكسبونسيال ناقص تي على طو، لحقاش اي زيرو هي او على ار اكسبونسيال ناقص طو على طو اللي هي اكسبونسيال ناقص واحد. معروفة فيه، معروف ناقص او على ار اكسبونسيال طو على طو هي ناقص واحد، اكسبونسيال ناقص واحد هي 0.36، يعني ناقص 0.36 او على ار. غتمشي دير هادي غدير لها بحال هكا، دير لها هنا مثلا اعتبروا بحال جاتني هنا، غتسقط على المنحنى وتسقط على المحور الزمن. مثلا هادي جاتني هي ناقص 0.36 او سور ار، صافي هادشي اللي غدير. غتسقط على المنحنى وتسقط على محور الزمن وغتلقى. فهمتوني في هادي ولا لا؟ غتسقط على المنحنى تسقط على محور الزمن وتلقى طو. بين الاسئله اللي كيطرحوا اش كيقول لك؟ كيقول لك بلي طو شحال كتعرفها كتساوي اخويا؟ هي ار سي، و اي زيرو هي او على ار. كيقولنا الامتحان اش كيقولنا الامتحان الوطني؟ كتجبد اي زيرو، هنا ناقص اي زيرو، هنا اي زيرو ناقص اي زيرو اش كتكون؟ هنا راه كتكون قيمه سالبه، حنا نعتبر ناقص 5، كدير ناقص 5 امبير. ولكن حدي مع الوحدات، الا كانت هنا بملي امبير راه هنا حتى هنا بملي امبير، يعني خصك تضربها في 10 ناقص 3. ناقص غطر مع الناقص، يعني اي زيرو غتكون 5 في 10 أس ناقص 3. فهمتوني في هادي ولا لا؟ حاضروا معايا. هادي مثلا كان ناقص 5، يعني ناقص اي زيرو راه كتساوي ناقص 5، لحقاش قيمه سالبه. اي زيرو ديما كتكون موجبه. عمركم شي تيار شدة تيار كنقول اي كتساوي ناقص 5 في 10 أس ناقص 3؟ ما يمكن. فهمتوني؟ متفقين؟ هادشي درنا هنا ناقص اي زيرو، واصلا اي زيرو في الشحن شحال خرجت لينا؟ هي او على ار، خرجت لينا ناقص او على ار. الا شفتو الفيديو ديال الشحن ديال لا شارج. متفقين؟ المهم اي زيرو شحال، وملي كدير هادي، ملي كتعمد على هاد العلاقه اش كتحسب؟ دابا ملي كيشنا حنا اي زيرو شحال لقيناه؟ هي مثلا دي ناقص 5، يعني ناقص اي زيرو كتساوي ناقص 5 ملي امبير، يعني درنا في 10 أس ناقص 3 امبير. ناقص غتختلف مع الناقص، غتبقى اي زيرو شحال كتساوي؟ ركزوا معايا، شوف نعاود نشرح لكم شويه لكم. دابا هنا عطيتكم ناقص 5 ملي امبير، غدير ناقص اي زيرو كتساوي ناقص 5 في 10 أس ناقص 3، حولتيها لامبير. ناقص غدير مع الناقص، يعني غتبقى اي زيرو كتساوي 5 في 10 أس ناقص 3.
غتحسب لي دابا إزار، هاد إزار شحال كتساوي؟ هي أو على إر، هي أو على إر، لحقاش ناقص إزيرو كتساوي ناقص أو على إر، ألوغ إزيرو كتساوي أو على إر، سي لوجيك. الهدف تاع هاد الأسئلة هنا كيجبد لي إر و سي، ملي كتجبد لي إر كتجبد ليه إر من هنا، كدير لي كنعرف أخويا إزيرو كتساوي أو على إر، ألوغ إر غتساوي أو على إزيرو، إزيرو حتى هي عندك أو راك شكون عندك في المعطيات تبني، ولكن دابا السي كتجبدها من هنا، كدير طو كتساوي ار سي وكدير سي كتساوي هي طو على ار. دابا التسبيل الاسئله اللي كيطرحوا لك النهار الوطني كيقول جبد لي ار و سي، انت كتقول لي عندي ار و سي منين غنجبدهم؟ انت كتقول دابا ار و سي، ولكن يا عباد الله منين غنجبدهم؟ ار و سي هنا ميمكنش نجبد ار و سي لحق عندي جي مجاهيل، الوغ ار كتجبدها من اي0 و سي كتجبدها من او، فهمتو؟ كدير اي0 كتساوي او على ار، اذا ار كتساوي او على اي0، اي0 حتى ملي كتجبدها من الكغاف و او كيكون عطاك النهار الوطني وكتجبد لي ار وكتعوضها هنا باش تلقى طو، ولكن حداهم على زينيت، الا كانت بالميلي سكوند راه طو غتكون باش بالميلي سكوند، حداو الله يرحم بال والدين على زينيت، حداو متفقه شحال من واحد كيتصيد. دابا غندوزو للتعبير ديال ار يو ار فهمتو، دابا غندوزو للتعبير ديال يو ار، نمسح السبوره باش للتعبير ديال يو ار. دابا يو ار شحال كنعرفها كتساوي هي ار يعني اي هاي، يعني غتولي ار ناقص او على ار اكسبونسيال ناقص تيلاط، اش غتولي تساوي؟ هي ناقص او اكسبونسيال ناقص تيلاط، لحقاش ار غيتختزل مع ار، هذه هي التعبير ديال او ار، هذا هو ليكسبرسيون ديال او ار. كذلك نفسه غنشوفو من الحالة تاعو او ار عند تي ايكال زيرو، اش غتكون كتساوي؟ او و زيرو هي واحد، هي ناقص او، عند تي كتساوي ما لا نهاية، او ار تاع ما لا نهاية، عند تي كتساوي ما لا نهاية، او ار تحت منها نكتب ما لا نهاية، او اس ناقص ما لا نهاية هي زيرو، ناقص او في زيرو بحال غتجيني او اكسبونسيال ناقص ما لا نهاية، اكسبونسيال ناقص ما لا نهاية هي زيرو، او هي زيرو، يعني لا كوب غيكون بحال هكا، اعتبرنا هادي تي وهادي او ار، اش قلنا او ار عند لحظة تي كتساوي صفر، جاتني هي السالبة ناقص او، متفقين؟ عند لحظة تي كتساوي ما لا نهاية او ار جاتني زيرو، يعني غنكون بحال هكا غادي طالع، ولكن هادي هي ناقص او، شوف هذا راه ناقص او، متفقين؟ هذا راه ناقص او، متفقين؟ هذا راه ناقص او، متفقين؟ وهاد ناقص او راه كتساوي ناقص او ار زيرو، علاش؟ لحقاش كي شفتو في الشحن راه او ار زيرو راه هي او، او ار زيرو راه هي او، فهمتو؟ نديرو بحال انت اخويا ما درتيش ناقص او ار زيرو ما درتيهاش، اش غتقول؟ مثلا كانت عندك ناقص خمسة وغتقول او ار زيرو كتساوي ناقص خمسة، واش عمرك شي او ار زيرو كتكون سالبة؟ لا، علاش خاصك دير هاد الناقص؟ باش تحيد هاد الناقص هادي، علاش؟ اول حاجه لحقاش عندك او ار سالبه، علاش خاصك دير ناقص؟ لحقاش عندك او ار سالبه علاش خاصك دير ناقص، فهمتوني؟ في الاهداف اللي كيسولك هنا كيوجد ليا او، غادي يوجد ليا او غرافيكمون، غادي يوجد ليا او غرافيكمون، متفقين؟ نقدر نعطيك المماس ويوجد ليا طو، انت كتجيب ليه طو، نقدر نقول جبد ليا من طو اللي هي كتساوي ار سي سي، فهمتوني؟ دابا الطو باش كنجبدها كاينين دو ميثود، اما بالمماس اما اعتمادا على العلاقه ديال عند تي ايكال طو، او ار شحال غنلقاه؟ هي ناقص او اكسبونسيال ناقص طو، لا طو هي ناقص واحد، اكسبونسيال هي ناقص واحد هي 0.36، يعني ناقص او 0.36، يعني ناقص 0.36 او. شوف دابا عند تي ايكال طو عاود تدير طو، مي طو لا طو هي ناقص واحد، هي ناقص او اس ناقص واحد، هي ناقص او 0.36، يعني او ناقص 0.36 او، نعتبر بحال اللي جاتني هنا مثلا باغ ناقص 0.36 او، كنسقط على هادي وكنسقط على محور الزمن وكنلقى صافي، وهاد الطول اللي كنلقاها راه هي اللي كان جاني فيها المماس، راه هي اللي كان جاني فيها المماس.
الطو كاينين دو ميثود باش تلقاه، اما اعتمادا على المماس اللي كنعطيه لك ولا اعتمادا على الطريقه الحسابيه. كدير عندك يو ار كتساوي ناقص او اكسبونسيال اس ناقص تي لا طو، عند تي ايكال طو كتولي ناقص او اكسبونسيال ناقص طو على طو هي ناقص واحد. هاد او اس ناقص واحد هي 0.36، يعني او ار تساوي ناقص 0.36 اف. كتشد هاد او كتعوض هنا كتحسبها بالكالكول، كتسقط على المنحنى ديال او ار وكتسقط على المحور الزائد وكتلقى طو. عاود شرح لكم. اول حاجه كدير عند تي ايكال طو كتعوض التي طو اش كتولي ناقص او اكسبونسيال طو على طو اللي هي اكسبونسيال اس ناقص واحد. كتشد في الكالكول تحسب هذيك اكسبونسيال اس ناقص واحد غاديك 0.36 في ناقص او، يعني او ار كتساوي ناقص 0.36 او. غتشد هاد ناقص 0.36 في او اش غدير؟ غتسقط او غيكون عطاك نهار الوطني ولا غتبدا من الكراف غتعوض هنا او الا جبتها من الكراف هنا غتولي ماشي غتولي كتساوي ناقص 5، غتولي بوزيتيف. غدير ناقص او كتساوي ناقص 5 يعني او كتساوي 5. غتعوض هنا وغتحسب هادي. دابا انت ملي غتحسب هادي غتخرج لك سالبه. الوغ علاش غتخرج سالبه؟ حقاش لاكود راه بدي من السالب. ملي غتخرج سالبه غتسقط وغتسقط على المنحنى وتسقط على محور الزمن وغتلقى طو، ولكن طو ليهم على الوحدات. عطاك هنا ب 100 سكوند كي قلت لكم. دابا انت كدير عند تي ايكال طو او ار كتساوي او ناقص او اكسبونسيال ناقص طو على طو هي ناقص واحد. كتجد اكسبونسيال ناقص واحد كتحسبها في الكالكول كتجيك 0.36 ناقص او يعني ناقص 0.36. كتشد هادي كتسقطها على القيمه ديال او ار حيت عندك المنحنى ديال او ار. شوف عندك التعبير ديال او ار هاي، يعني كتسقطها على المنحنى ديال او ار كتسقط على المنحنى ديال او ار وعلى محور الزمن. صافي متفقين دابا في هادي ولا لا؟ متفقين؟ واش متفقين دابا في هادي ولا لا؟ اللي ما فهماش يقول لي في الكومونتير باش نحاول نعاود نشرحها ليه. متفقين؟